فلعيونكم واحلى جمهور واحلى Red Dead لعيونكم يا الغوالي. الله يخلينا المونتاج بس. okay، نسيت اعرف عن نفسي، بعدين راح تفهمون. المهم، انا اسمي صفاء من العراق، مواليد 96. احب الالعاب طبعا، محب للالعاب من زمان، اول ما اخترعوا ال PC. طبعا انا لاعب PC. اي، فاكو كلام مهم فد شوية راح اقوله هسه ورا هاي، فهاي مقدمه بس انه اعرف عن نفسي، فخليكم ويا التكمله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ شلونكم يا اساطير؟ اليوم ويانا فيديو. اهم حاب اشكركم اول شيء اني يعني على تفاعلكم وعلى دعمكم الاسطوري. وصلنا تقريبا، راح نوصل 400 مشترك. شكرا لكم من القلب شباب. مستقبل القناة ان شاء الله معاكم مستمرين، تنزيل العاب وتختيم God of War لين السلسلة، لين الجزء الاخير اللي هو Ragnarok. الشغلة الثانية، المنتدى نشرت عليه تصويت قبل فترة، قلت انه راح شنو حابين نختم، تمام؟ شنو حابين نختم في المستقبل؟ فاغلبيتكم حب Red Dead، طلب مني انه اختم Red Dead، فمو مشكلة. فالصدفة الحلوة شنو؟ انه فتت على شو اسمه Steam، طبت على Steam، كتبت Red Dead، لقيت عليها تخفيض تقريبا فوق النص، 67%. فلعيونكم واحلى جمهور واحلى Red Dead لعيونكم يا الغوالي. ونقول له add to cart، نشتريها وراح نختمها سوية، تمام؟ لا تنسونا من ال like والاشتراك حبايب، وانتظرونا في المستقبل، ان شاء الله نكبر سوا، وان شاء الله يعني قناتنا تصير كبيرة بفضل الله وبفضلكم يعني. فلا تنسونا من ال like والاشتراك، وخلونا نكبر سوا يا اساطير. وطبعا بالمستقبل القريب راح نختم This is where they die! And these shields, boys! جميع الالعاب اللي تطلبوها مني، ماكو لعبه ما راح نختمها اصلا. ف شكرا لكم على المشاهدة وسلام. حجمها 119 جيجا، لا سهلة، 5 ساعات ونص تنزل، easy.